عمرك سألت نفسك سؤال صادم كده؟ إزاي قدرت تدمن الموبايل من غير ما حد يجبرك؟ تقعد بالساعات قدام الشاشة من غير ما تزهق، تشوف فيديو ورا فيديو، لعبة ورا لعبة، وسكرول ما بيخلصش. طب ليه نفس الدماغ دي مش قادرة تدمن المذاكرة اللي مستقبل حياتك كلها متوقف عليها؟ تخيل إن في دراسات بتقول إن الشباب بقوا يقضوا أكتر من 6 ساعات يومياً على السوشيال ميديا من غير ما يحسوا. 6 ساعات كاملة ممكن تغير حياتك لو اتحطت في حاجة صح. المشكلة مش إن المذاكرة صعبة، المشكلة إن عقلك اتعول على الحاجة السهلة اللي بتديك متعة فورية زي لايك، كومنت، فيديو قصير يضحكك. لكن المذاكرة المتعة بتاعتها بتيجي بعد وقت طويل، بعد ما تخلص وتنجح وتشوف نتيجتك، وده اللي بيخلي الناس تزهق بسرعة. بس الخبر الحلو إن نفس الآلية اللي خلتك تدمن الموبايل ممكن تخليك تدمن المذاكرة كمان. الفكرة كلها إنك تقلد أسلوب الموبايل. أنت عمرك فتحت الموبايل 5 ساعات مرة واحدة؟ لا، أنت بتفتحه دقيقة وتقفله وترجع تفتحه تاني. طب ليه ما تعملش كده في المذاكرة؟ ذاكر 25 دقيقة، خد بريك 5 دقايق ورجع ذاكر تاني. دماغك هيحس إن المذاكرة مش حمل تقيل، وهتبقى خفيفة زي تصفح السوشيال. ولو سألت نفسك إيه اللي بيخليك مستمتع بالموبايل، هتلاقيها المكافآت الصغيرة، إشعار، لايك، رسالة قصيرة. طب ما تكافئ نفسك في المذاكرة. خلصت جزء، كافئ نفسك بحاجة بتحبها، شوكولاتة صغيرة، أغنية، أو حتى 10 دقايق تفتح تليفونك. ساعتها عقلك هيبدأ يربط المذاكرة بالمتعة بدل الملل. وأنا عارف إنك بتحب تكسر أرقامك القياسية في الألعاب أو حتى في الجيم. طب ليه ما تخليش المذاكرة نفس اللعبة؟ سجل وقت المذاكرة كل يوم وحاول تزود رقمك عن اليوم اللي قبله. الموضوع هيبقى تحدي مع نفسك، وكل دقيقة زيادة تعتبر فوز. وطبعا البيئة حواليك ليها دور ضخم. انت عمرك شفت حد قادر يسيب الموبايل وهو جنبه على السرير؟ صعب جدا. ونفس الكلام للمذاكرة. لازم تبعد الموبايل، تختار مكان ثابت للمذاكرة بعيد عن المشتتات، عشان مخك يربط المكان بالتركيز مش بالكسل. الموضوع كمان محتاج تبدأ بأصغر خطوة، لأن كتير بيفكروا يذاكروا 5 ساعات مرة واحدة وبعدين يكتشفوا إنهم مش قادرين فيسيبوا كل حاجة. لا، افتح الكتاب واقرا صفحة بس، مجرد صفحة. الصفحة هتجر صفحة، والخمس دقايق هتتحول لساعة من غير ما تحس. صدقني، زي ما كان صعب أول مرة تسيب الموبايل ساعة كاملة، هيكون صعب أول مرة تذاكر ساعة. لكن بعد أسبوع واحد بس دماغك هيتعود وهيبقى الموضوع طبيعي جدا. وساعتها هتكتشف إنك خلقت إدمان جديد، إدمان النجاح. فكر فيها كده، انت ضيعت آلاف الساعات على شاشة صغيرة ما قدمتلكش حاجة حقيقية. طب ليه ما تبدأش من النهاردة وتستثمر ساعاتك في نفسك ومستقبلك؟ اوعى تضحك على نفسك وتقول هبدأ بكرة، لأن بكرة ده مش بيجي. ابدأ دلوقتي ولو حتى صفحة واحدة. زي ما أدمنت الموبايل من غير ما تشعر، تقدر تدمن المذاكرة وتغير حياتك كلها. ولو الكلام ده لمس قلبك أو حسيت إنه شجعك، اعمل لايك واشتراك عشان توصلك باقي الفيديوهات اللي هتفتح لك عينك على الطريق الصح. بس الأهم من كل ده، يكون عندك الشجاعة تبدأ النهاردة قبل بكرة.